بسم الله الرحمن الرحيم. نشرع ونبتدئ كتاب التهذيب كتاب ملا جلال. قال التفتازاني في بدء كتاب أي كتاب التهذيب: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. فالآن نتكلم على طريق الاختصار في وضاحة المتن. أني قول التفتازاني بسم الله الرحمن الرحيم، فنقول إن قوله بسم الله الباء للبركة، وهذا شأن المؤمن أن يحصل البركة باسم الله الرحمن الرحيم، لا بأسماء اللات والعزى، ويجتنب عن الشرك. فالمعنى أبتدئ الكتاب، هذا هو متعلق البعيد. وقوله بسم الله الباء للبركة متعلق قريب، فلا عبارة هكذا: أبتدئ الكتاب متبركا بسم الله الرحمن الرحيم، يعني إني أريد أن أبتدئ الكتاب حال كوني، أي بالشرط إني أريد حصول البركة من اسم الله سبحانه وتعالى الرحمن الرحيم. فهذه الجملة جملة خبرية لفظا، ولكنه إنشاء معنى. الجملة الخبرية ما يكون فيه الحكاية، ويكون فيها القصة والحكاية عن الواقع والمحكي عنه. فهذا الشيء ظاهر الجملة الخبرية، لأن أبتدئ مسند، والضمير في أبتدئ أنا مسند إليه. وقول متبركا بسم الله الرحمن الرحيم حال عن ضمير أبتدئ، حال مع الحال فاعل أبتدئ، فعل مع الفاعل ومع المتعلق، الجملة الفعلية الخبرية. فالظاهر أنه جملة خبرية لذكر المسند والمسند إليه، والمسند والمسند إليه ظاهرا إذا لم يكن في علامة الإنشاء، فهذا ظاهر في الخبرية والحكاية عن الواقع والمحكي عنه. فالظاهر أنه جملة خبرية لذكر المسند والمسند إليه، وليس هنا علامة الإنشاء، فحكاية عن الواقع، إلا أن إنشاء معنى، يعني يريد المؤمن والمصنف إظهار أن البركة إنما يحصل من اسم الله تعالى، ويريد المصنف حصول البركة من اسم الله. وحصول البركة إنشاء وإظهار شيء جديد. ففي الواقع هذه الجملة إنشائية، في إظهار البركة وحصول البركة من اسم الله سبحانه وتعالى، لا أنه يحكي للناس إني أبتدئ الكتاب حال كوني أحصل البركة من اسم الله. لا يريد حكاية للناس، بل يريد حصول البركة في ابتداء الكتاب من اسم الله سبحانه وتعالى، وهذا شأن المؤمن. فالعبارة إنشاء معنى. بعد ذلك قال المصنف الحمد لله. فقول الحمد لله جملة اسمية خبرية ظاهرا، لأن الحمد مبتدأ، وقول لله بمعنى ثابت لله خبره، والمبتدأ والخبر إذا لم تكن قرينة الإنشاء وعلامة الإنشاء يكون جملة خبرية. فقول الحمد لله جملة خبرية، إلا أن المقصود من الحمد لله ليس هو الإخبار وليس هو الحكاية، بل يكون مقصود المصنف حصول البركة من ذكر حمده تعالى، كما هو شأن المؤمن. فإن المؤمن يحصل البركات
من أسماء الله تعالى ومن صفاته تعالى. هذا هو شأن المؤمن وهذا هو مراد المؤمن. فالحمد لله جملة خبرية لفظا لأجل ذكر المبتدأ والخبر والمسند والمسند إليه، إلا أنه إنشاء معنى، لأن مراد المصنف هو حصول البركة بذكر حمد الله سبحانه وتعالى. وهنا كلام على سبيل الاختصار في المتن، بعد ذلك نبتدي ملا جلال. فهنا الحمد لله ظاهرا يمكن أن يكون قضية تبعية، والقضية التبعية عبارة عن جملة خبرية تكون المحكوم عليه والمبتدأ ونفس الماهية. هذا هو القضية التبعية. كما نقول الحيوان جنس، أي طبيعة الحيوان وماهية الحيوان جنس، يعني فيه جواز الكثرة، ويمكن الصدق على حقائق مختلفة نوعية، فإن ماهية الحيوان يمكن الصدق على الماهيات النوعية المختلفة من الإنسان والبقر والحمار وغير ذلك. فالمحكوم عليه في القضية التبعية هو نفس الماهية، ونفس الماهية تسمى بالتبعية. فيمكن أن يكون الحمد لله جملة قضية تبعية. فالمعنى الحمد لله يعني ماهية الحمد مختص وثابت لله سبحانه وتعالى، فإن الماهية لا توجد بدون الأفراد، فإن ماهية الحمد لا توجد بدون أفراد الحمد، وأفراد الحمد والتسبيح والثناء والركوع والسجود وتمام الأذكار كلها تدل على ثنائه تعالى وعلى تعظيمه تعالى، فكلها تدل على تعظيمه تعالى، فهذه أفراد الحمد. وأما نفس الماهية فهو ماهية الثناء، لا توجد إلا في ضمن الأفراد، كما تقول سبحان الله، كما تقول الحمد لله، وأنا أقول، وغير ذلك. كل مؤمن يقول كلمات طيبة دالة على ثنائه تعالى، كل أفراد الحمد. فإذا كانت قضية تبعية فيكون المعنى الحمد لله يعني ماهية الحمد مختص بالله تعالى، والماهية لا توجد بدون الأفراد، فحصر الماهية مستلزم لحصر الأفراد، لأنه لو وجد الفرد أي فرد الحمد لغير الله تعالى فلا تختص الماهية الحمد بالله تعالى، إذ الماهية إنما يتحقق في ذهن الأفراد. فإذا وجدت بعض أفراد الحمد لغير الله تعالى فلا يختص ماهية الحمد بالله تعالى، بل وجد ماهية الحمد أيضا في ذهن بعض هذه الأفراد التي لغير الله تعالى. فاختصاص الماهية لما اختصت ماهية الحمد بالله تعالى، إذ الماهية تتحقق في ضمن الأفراد، فإذا وجدت أفراد الحمد لغير الله تعالى وجدت الماهية أيضا لغير الله تعالى، فلا يختص الماهية الحمد بالله تعالى. فالمعنى الحمد لله يعني ماهية الحمد منحصر وثابت لله تعالى، كما سيأتي الحمد هو الثناء بذكر صفاته تعالى، وهذا مختص بالله تعالى. فهذا قضية تبعية. وفي القضية التبعية اصطلاح أخرى أيضا موجود،
وأن القضية الطبيعة عبارة عن أن يكون موضوع القضية الماهية على سبيل العموم والإطلاق، كما نقول الحيوان جنس، يعني الحيوان من حيث ماهية الحيوان من حيث العموم والإطلاق، ومعنى العموم أعم من الخاص والعام، الصادق على تمام الأفراد سواء كان خاص أو عام، إذا أفراد الخاص يخرج العام وأفراد العام يخرج الخاص، وأعم من الخاص والعام يكون شاملا لتمام الأفراد. فالمعنى الحيوان جنس، يعني الحيوان من حيث العموم والإطلاق، يعني طبيعة الحيوان إذا نلحظها ونتفكر فيها وأخذنا ماهية الحيوان من حيث العموم، أي لاحظناه ماهية الحيوان من حيث العموم والإطلاق، أي أعم من الخاص والعام، صادقا على تمام الأفراد، فهذا هو طبيعة والماهية. في مرتبة الشيء المطلق، أي الشيء من حيث العموم والإطلاق، الماهية من حيث العموم والإطلاق أعم من الخاص والعام، فهذا هو القضية الطبيعة. هذا اصطلاح أخرى في القضية الطبيعة، وقد بينا سابقا الاصطلاح، وهو أن يكون أن القضية الطبيعة عبارة عن يكون الموضوع القضية والمحكوم عليه نفس الماهية بس فقط، فالنفس الماهية هو الطبيعة، فهذا قضية طبيعة في اصطلاح. وفي اصطلاح أخرى القضية الطبيعة أن يكون موضوع القضية الطبيعة من حيث العموم والإطلاق، أي نلحظها أعم من الخاص والعام، الصادق على تمام الأفراد عاما أو خاصا، فهذا اصطلاح أخرى في القضية الطبيعة، ويسمى طبيعة أيضا، يعني الطبيعة من حيث العموم والإطلاق أيضا طبيعة، فيسمى بالقضية الطبيعة. ويمكن أن يكون الحمد لله اللام في الحمد لله للاستغراق، ومدخول اللام الاستغراق تمام الأفراد، فالقضية قضية موجبة محصورة كلية. القضية المحصورة هي القضية التي يبين فيها حصر أفراد الموضوع بأنها تمام الأفراد أو بعضها، والحكم إما بالإجابة أو بالسلب، فهذا هو اللام هذه القضية المحصورة، أي يكون في هذه القضية حصر الأفراد، أي حصر أفراد الموضوع والمحكوم عليه في الكل أو البعض، كما نقول كل إنسان حيوان، فهنا الحكم على تمام الأفراد، أي هنا حصر الأفراد، أي حصر أفراد الموضوع في تمام الأفراد. أو نقول مثلا بعض الحيوان إنسان، فهذه أيضا محصورة، إلا أن الطبيعة منحصر في بعض الأفراد، يعني طبيعة الموضوع والمحكوم عليه، فالحكم إما بالإجابة أو بالسلب، فبالإجابة يكون موجبة وبالسلب يكون سالبة. فالمحصورات 4: موجبة كلية، سالبة كلية، موجبة جزئية، سالبة جزئية. فإن كان الحكم بثبوت المحمول لتمام أفراد الموضوع فموجبة كلية، وإن كان الحكم بسلب المحمول عن تمام أفراد الموضوع فسالبة كلية، وإن كان الحكم بثبوت المحمول لبعض أفراد الموضوع كما نقول بعض الحيوان إنسان فموجبة جزئية، وإن كان الحكم بسلب المحمول عن بعض أفراد الموضوع فسالبة جزئية، كما نقول بعض الحيوان ليس بإنسان. ويمكن أن يكون الحمد لله
ها فالآن قد بينا أن الألف واللام في الحمد لله للاستغراق، أي استغراق أفراد الموضوع، يعني المراد تمام أفراد الموضوع، أي تمام أفراد الحمد. فالحكم أي ثبوت لله تعالى على تمام أفراد الموضوع، يعني تمام أفراد الحمد منحصر في الله سبحانه وتعالى. فهذا موجبة كلية محصورة، لأنها هنا قد حكم على الموضوع في ضمن تمام الأفراد، فالقضية محصورة كلية موجبة، لأنها هنا حكم بالثبوت على تمام أفراد الموضوع، فهذا موجبة كلية. ويمكن أن يكون الألف واللام في الحمد لله للعهد الخارجي، واللام العهد الخارجي أن يكون مدلولها هو شيء معين بين المتكلم والمخاطب، كما نقول الحمد لله، يعني الحمد الخاص الذي يبين الله سبحانه وتعالى بذاته لنفسه ولذاته، مختص بالله تعالى، كما سيأتي في الحديث: لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. يعني يا ربي إنك بنفسي أثنيت لنفسك، فلا أحصي ثناء مثل ما أثنيت بنفسك لنفسك. فالحمد الصادر الخاص بالله تعالى مختص بالله تعالى. الحمد أي الحمد الخاص، والحمد الذي يبين الله سبحانه وتعالى بذاته لنفسه مختص بالله تعالى. فالكذب على هذا التقدير يكون كذبا شخصية، والكذبية الشخصية هي جملة خبرية يكون المحكوم عليه والموضوع الشخص المعين، كما نقول زيد قائم، فهنا الحكم على الشخص الخاص عن الزيد. هذا ما بينا المتن على طريق الاختصار. وبعد ذلك قال الملا جلال: الحمد هو الوصف بالجميل على جهة التعظيم والتبجيل. يريد الشارع ملا جلال بيان الحمد، وهذا هو الحمد اللغوي، فإن الحمد في اللغة هو الثناء، وكذلك الحمد في اللغة هو الوصف بالجميل على جهة التعظيم والتبجيل. وأما الحمد الاصطلاحي فهو إظهار صفاته تعالى، إظهار صفاته تعالى السلبية والثبوتية هي حمد الله تعالى. وأما الحمد في اللغة فهو الثناء فقط. ويقول الشارع ملا جلال هو الوصف بالجميل على جهة التعظيم والتبجيل. معنى العبارة هكذا: أن الحمد هو الوصف بالجميل، أو يقال هو الثناء بالجميل. فالوصف بالجميل والثناء بالجميل معناه بيان جمال المحمود. الوصف هو البيان، هو الوصف بالجميل، أي هو بيان الحامد. يتعلق هذا البيان وهذا الثناء اللساني، يتعلق هذا البيان والثناء بالجميل أي بجمال المحمود، بأن يكون ثناء الحمد متلبسا وملصقا بجمال المحمود، بأن يبين الحامد جمال المحمود. فالوصف بجمال المحمود هذا هو الحمد لغوي.
ثم قال بعد ذلك على جهة التعظيم والتبجيل. هذا قوله على جهة التعظيم والتبجيل. الله بمعنى با متعلق بقول الوصف. معنى العبارة هكذا: الحمد هو الوصف والثناء والبيان. البيان اللساني يتعلق ويتلبس ويتصل بالجميل أي بجمال المحمود على جهة التعظيم والتبجيل بسبب علة هو التعظيم الظاهري والتبجيل والتعظيم الباطني. فقول على جهة متعلق بقول وصف، هي هو الوصف وبيان اللساني يتعلق بجمال المحمود، ويبين الحامد باللسان جمال المحمود، ولكن يكون هذا الوصف على جهة أي بسبب علة هو التعظيم الظاهري والتبجيل والتعظيم الباطني. فلو انتفى الوصف بالجميل لا يكون الحمد حمدا، ولو تحقق الوصف بالجميل ولكن لم يتحقق التعظيم الظاهري والباطني لا يتحقق الحمد. فللحمد ركنان: الوصف بالجميل أي بيان اللسان يتعلق بجمال المحمود، ويبين الحامد جمال المحمود وصفات المحمود وحسنات المحمود السلبية والثبوتية. ولكن يكون هذا الوصف اللساني وبيان اللساني بسبب علة وهو التعظيم الظاهري والباطني. فلو انتفى التعظيم الظاهري والباطني انتفى الحمد. هذا هو معنى العبارة. ثم هنا كلام واصل هذا الكلام: إنك قلت في تعريف الحمد هو الوصف بالجميل، وما ذكرت هو الثناء باللسان على الجميل. معنى المشهور في تعريف الحمد هكذا، وذكر صاحب التفتازاني في بعض الكتب تعريف الحمد هكذا: هو الثناء باللسان، هو الثناء اللساني على الجميل أي يتعلق بجمال المحمود. فلما تركت التقليد لصاحب المتن والتفتازاني وتركت كيد اللسان وقلت هو الوصف باللسان، فما وجه ذلك؟ والجواب: إنه لا مخالفة لملا جلال أي لحاشية ملا جلال لصاحب الكتاب أي لصاحب المتن عن التفتازاني. وجه عدم المخالفة أن الوصف والثناء يطلق على سبيل التبادر ما يختص باللسان، فلا مخالفة بين المتن والحاشية، لأنك إذا قلت في اللغة العربية وصفت فلانا لا يتبادر منه إلا فعل اللسان. وصفت فلانا أي بينت صفات الفلان باللسان، فعلم أنه لا مخالفة بين المتن والحاشية، فإن الوصف بالجميل أيضا يكون ببيان اللساني يتعلق هذا البيان اللساني بجمال المحمود. أو نقول أن للمخالفة وجه وجيه، إنما ما ذكر اللسان
كما ذكر صاحب المتن، لأنه على هذا يرد الاعتراض. أنا التعريف الحمد لله يكون جامعا لأفراده، والجمع شرط لصحة التعريف عند المتأخرين. يعني الشرط عند المتأخرين أن يكون التعريف جامعا ومانعا، يعني جامعا لأفراده أي لأفراد المعرف، ومانعا دخول الغير. هذا على رأي المتأخرين شرط لصحة التعريف. فالحاصل إنه لو ذكر العلامة جلال هو الوصف باللسان لو ورد الاعتراض إن التعريف ليس بجامع، أي ليس بجامع لأفراد الحمد كله، لأن بعض المحامد وحمد الله سبحانه وتعالى، فإن الله سبحانه وتعالى أيضا يحمد الله ذاته سبحانه بذاته، وأنه ليس باللسان، فخرج حمد الله سبحانه وتعالى لذاته بذاته، لأنه ليس باللسان، لأنه سبحانه وتعالى منزه عن الجسمية وعن خواص الجسمية وعن أجزاء الجسمية. فإن الجسم هو المخلوق المركب المحتاج إلى الأجزاء كالسماء والأرض وتمام الدنيا، فخرج عن تعريف الحمد حمد الله سبحانه وتعالى، فلذا ترك قيد اللسان وقال والوصف بالجميل، هي هو بيان يتعلق بجمال المحمود سواء كان باللسان أو لا يكون باللسان. فحمد الله سبحانه وتعالى لا يكون باللسان بل لما يليق بشانه سبحانه وتعالى. أو نقول في الجواب إن نخصص في المعرف، يعني ليس المراد من الحمد هو مطلق الحمد حتى يكون شاملا لحمد الله سبحانه وتعالى ولحمد العباد، فيرد الاعتراض أن تعريف الحمد باللسان يخرج حمد الله سبحانه وتعالى، فلا يكون جامعا لأفراد. نقول لا، إن نخصص في المعرف كما خصص التعريف، يعني كما خصص التعريف حيث أن المراد من الوصف هو الوصف اللساني، فكما اختص التعريف باللسان كذلك نخصص الحمد بحمد العباد، يعني أن الحمد العباد عبارة عن الوصف باللسان، فلا يخرج حمد الله سبحانه وتعالى لعدم الدخول في المعرف. ومعنى الجمعية التعريف ومنية التعريف أن يكون الشيء من أفراد المعرف، فبعد ذلك الشرط في التعريف أن يكون جامعا لأفراد المعرف ويكون مانعا عن دخول الغير. ولما اختص الحمد بحمد العباد ما دخل حمد الله سبحانه وتعالى في المعرف عن الحمد، فلا يخرج عن التعريف حمد الله سبحانه وتعالى لعدم دخوله في المعرف. فنريد من الوصف والوصف اللساني، ولكن لا يرد الاعتراض بخروج حمد الله سبحانه وتعالى لأنه لا يكون باللسان، لأننا نخصص في المعرف حيث أن المراد من الحمد هو حمد العباد. وإذا خصصنا الحمد بحمد العباد لا يرد الاعتراض بحمد الله سبحانه وتعالى، حيث تقول إنه ليس هو الوصف باللسان، حمد الله ليس هو الوصف باللسان، فخرج لا تستطيع أن تقول هكذا أنه خرج، لأن الخروج معناه أن يكون المعرف شاملا له
ولا يكون التعريف شاملا، فهذا هو الخروج. وهذا التقدير ليس المعرف شاملا له، لأن المراد من المعرف هو حمد العباد. أو نقول في الجواب أن التعريف لمطلق الحمد، سواء كان حمد الله سبحانه وتعالى أو حمد العباد. فإن قلت والمراد من الوصف والوصف باللسان، فإن قلت خرج منه حمد الله سبحانه وتعالى لأنه ليس باللسان، نقول في الجواب إن إطلاق الحمد على حمد الله سبحانه وتعالى ليس إطلاق حقيقي وليس من أفراد الحمد حقيقة، بل هذا مجاز عن إظهار صفات الكاملة. فهنا نحن نعرف الحمد الحقيقي بأن الحمد الحقيقي عبارة عن الوصف باللسان. وما ما تقول من أنه خرج منه حمد الله سبحانه وتعالى لأنه ليس باللسان، نقول لا، ليس الحمد لله تعالى حمد حقيقة وليس من أفراد الحمد. ومعنى الجمع أن يكون شيء من أفراد المعرف ولا يكون التعريف شاملا له، فهذا هو دم الجمع، فلا بد من أن يكون التعريف جامعا. ولكن حمد الله سبحانه وتعالى ليس بحمد حقيقة، ونحن نعرف الحمد الحقيقي أن الحمد الحقيقي هو الوصف باللسان، أما حمد الله سبحانه وتعالى فليس بحمد حقيقة بل هو مجاز عن إظهار صفات الكاملة. أو نقول في الجواب إنه لا يخرج حمد الله تعالى، يعني إننا نعرف الحمد مطلقا، حمد الله وحمد العباد، والمراد من الوصف هو الوصف اللساني يتعلق بجمال المحمود. وإن قلت خرج حمد الله تعالى لا يخرج، لأن معنى حمد الله تعالى إن الله خلق حمد ذاته على ألسنة عباده، والعباد يؤدون الحمد باللسان، فلا يخرج حمد الله تعالى، يعني إننا نعرف مطلق الحمد سواء كان حمد الله أو حمد العباد بالوصف باللسان. وإن قلت إن حمد الله خرج لأنه لا يكون باللسان، نقول لا يخرج، لأن معنى حمد الله هو خلق الله سبحانه وتعالى حمد ذاته على ألسنة عباده، ولا شك إن العباد يؤدون باللسان، فلا يخرج حمد الله سبحانه وتعالى. أو نقول في الجواب إن المراد من الوصف والوصف باللسان والتعريف لمطلق الحمد، سواء كان حمد الله أو حمد العباد. وإن قلت خرج حمد الله لأن حمد الله ليس هو الوصف باللسان فالتعريف ليس بجامع، نقول لا يخرج، لأن هذا التعريف الحمد بأشهر أفراده، يعني أن من أفراد الحمد فرد مشهور هو يكون الوصف باللسان يتعلق بجمال المحمود، فهذا هو أشهر أفراد الحمد، فهذا التعريف بإعتبار أشهر أفراده، يعني الحمد وإن كان أعم، حمد الله وحمد العباد، وحمد الله لا يكون باللسان، إلا إن هذا التعريف هو تعريف الحمد بأشهر أفراده وهو الوصف باللسان، لأن هذا هو الفرد المشهور. والتعريف بأشهر الأفراد تعريف لفظي، الحاصل إن التعريف قد يكون حقيقيا كتعريف الإنسان بالحيوان الناطق، وتعريف الحج بإحرام والوقوف والطواف،
هذا التعريف الحقيقي. والتعريف الحقيقي أن يكون المقصود منه حصول المعرف بأن لا يكون المعرف حاصلا قبل ذلك، فيحصل بالتعريف الحقيقي. فما عرفنا الحج أن الحج ماذا؟ فإذا عرفنا بأنه إحرام والطواف زيارة والوقوف فقد حصلنا ماهية الحج. هذا هو التعريف الحقيقي. وقد يكون التعريف اللفظي. التعريف اللفظي يكون للتوجه فقط، يعني يكون شيء حاصلا قبل التعريف، إلا أنه يكون غير ملتفت إليه للذهن، يعني ما يلتفت إليه الذهن. فإذا نعرف بعشر الأفراد يتوجه إليه الذهن فقط، لا للحصول بل للإحضار لكي يحضر. فالتعريف اللفظي لا يكون فيه تحصيلا، لأن الشيء والمعرف يكون حاصلا قبل ذلك، إلا أنه لعدم التوجه يكون الذهن غافلا عنه. فإذا عرفناه بعشر الأفراد يتوجه الذهن إليه. فالتوجه الذهني جاز بالفرد الأشهر أيضا. فالحمد لا شك إنه عام لحمد الله سبحانه وتعالى وحمد العباد. وأما كوننا هو الوصف بالجميل، أي الوصف اللساني يتعلق بجمال المحمود، فهذا التعريف الحمد بعشر الأفراد، لأنه تعريف لفظي جاز التعريف اللفظي بعشر الأفراد. أو نقول في الجواب إنه ما يخرج حمد الله سبحانه وتعالى، يعني أن المعرف هو مطلق الحمد، حمد الله وحمد العباد. وأما الوصف اللساني فلا يخرج عنه حمد الله سبحانه وتعالى، لأن التخصيص باللسان تخصيص إضافي، أي بالنسبة إلى الجنان والأركان، أي معنى الثناء باللسان ألا يكون بالجنان والأركان من الأعمال والجوارح، لا أن يكون باللسان والجارحة المخصوصة حتى يخرج حمد الله سبحانه وتعالى. لا، ليس المراد من اللسان الجارحة المخصوصة والعزوة، بل المراد من اللسان ألا يكون بالجنان والأركان والأعمال والجوارح. ثم بعد ذلك عام من أن يكون بالجارحة المخصوصة كما في حمد العباد أو ما يليق بشانه تعالى. أو نقول أن المراد باللسان مصدر التعبير، أي ما يكون منشأ للتعبير بس فقط، سواء كانت جارحة كما في العباد أو غير جارحة كما في الله سبحانه وتعالى. هذا هو الكلام بقوله هو الوصف بالجميل. ثم بعد ذلك